السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ بخير نتوما مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. انا شحال هادي ما جيت مع عملت ال vidéos، دابا رجعت نعمل ال vidéos ان شاء الله يا ربي. كنتمنىكم تشجعوني، تعملوا لي like وتعملوا التعليقات، الله يخليكم، الله يرحم والدين. دابا انا غنوريكم، انا جيت عند اختي كازا، ومن جيت عند اختي كازا جيت صدفة مع ولا شي ما نجيب عند العرس ديال العائلة اختي، وخصني نمشي نحضر وما كنتش عواله، ما قالوها ليش حتى جينا هنا عاد قالوا لي بان كاين العرس. ودابا مشيت بديت كنشيكون ها حاجة فيما مشي كنتسلت حاجة، حيت انا كلشي عندي في تطوان، ومني جيت هنا ما عنديش شي حاجة. كاين شي حاجة اختي بالحق اكثرية ما كاينش. المهم انا شريت الشفغيب، شريت جوج، واحدة لاختي وحده ليلي باش نعملها لها، وحده ديالي وحده ديالها. ها هما هاد الماركة هادي شريتها، الله كيفاش هاد الماركة قالت لي زعما اللصق ديالها ما كيزولش، زعما ما يطيحولكش، الله يحفظ نكون انا حاضره هو يزول. ونتمنى المهم هذا قالت لي زعما ب garantie، قالت لي بالضمان ديالي، قالت لي جربوا الا ما جاكش ساعة رجعوا لي، قلت لها واحد نقول حضاره. المهم قالت لي ما تخافش. المهم شريت هذا واللصق ديالو ها هما، وشريت هاد كيسي طبيعي، ها هو مكتوب طبيعي. هذا قالت لي ماركة مزيونه، وقالت لي حيت قلت لها انا بغيت طبيعي ما يكون فيه لا ريحه لا والو، كاين واحد منهم فيهم الريحة ديال بحال كولونيا ولا شي حاجة ما عرفتش. المهم هذا طبيعي ما فيه والو، مزيون. وحتى هذه ديالو كيطلع الشفرين مزيون، كيطلع الشفرين. شوفوا هاد الماركة مزيونه عجبتني. المهم هذا عندي غير بغيت نزيد واحد اخر وصافي. المهم وهذا الحقيقة كيعجبني هذا هذا قديم كتعرفوه، كيكون بالالوان، فيه الحمامي والزقاق. هو واخا ال coloris مبدلين بالحق هو couleur واحد احمر معروف، فيه couleur واحد، هما اللي عاملين غير على بركة بال couleur، اما هو couleur واحد ما كاينش غير كيكذبوا، ما كاينش زعما تقول شي couleur مفتوح ولا هذا ولا هذا، احمر واحد couleur واحد. ها هو شوفوا هذا كتعرفوا كيبقى طقم. وهذا هذا مزيون في الزرق، كيجي في العين واعر، انا كيعجبني كنعملو. المهم كاين هذا وكاين حتى في الخضر كيجي مزيون، بالحق الزرق هو اللي كيقتل، كيجي في العين مزيون. شريت هذا في الحقيقة مرة كنعملو، ماشي غير في العرس كنعملو، مع حساب مرة كنعملو كنكون خارجه. وهذا شريتو كيعجبني هذا ال couleur هذا، دابا الصيف خصو couleur مفتوحين. شريت هدايا في الزرق مزيون. وشريت هذا باش نعملو تحت العينين، هذا تكشو، هذا شريتو حتى هو. شريت غير حيت انا عندي في الدار، شريت غير صغيرة ما بغيتش نشري بزاف حيت ما عندي ما يصلح لي، عندي في الدار. شريت هذا وشريت هذا باش كنعمل ماكياج باش ما يبقاش يعرق لي ويخلي ال brillant بقى العرق في وجهك، هو داكشي. شريت هاد الماركة هادي كترش حتى كتعمل الماكياج ديالك كامل وتصوغي وجهك كامل، من بعد رش هذا على كترشو من البعد، كيبقى يخلي لك الماكياج ما كيبقاش يخليك brillant ولا يخليك هواد بالتعراق ولا شي حاجة، ما كيبقى لك شي. صافي هادشي المشتريات اللي شريت. دابا انا كل نهار شي حاجة، دابا عاد نفكروا في التكشيطه، دابا نشوفوا هادشي هذا الصغير ومن بعد نشوفوا التكشيطه. يمكن نقدر نلبس التكشيطه اختي وقيله اولا ما عرفتش. الكرا ما كنزعمش، انا الكرا ما كنزعمش نكري في الحقيقة، وحيت حوايجي ليهن كلشي في تطوان. المهم ما عرفتش والله، باقي كنفكر ما عرفتش، نقدر واقيلا يمكن تكشيطه اختي هادشي واقيلا. المهم كنتمنىكم يعجبكم هاد المشتريات اللي شريتها هنايا ويعجبكم، وما كنتش طولت عليكم. وشكرا والسلام عليكم.